سلام ورحمة، اهلا بك. مرقز 160,000 spécial، حاجة مليحة. الله، هذو noisettes تاع قليان هذو. ها ديروا زغيبه مرقز، بسم الله. تباطين خدم. شحال عطيك مرقز الحبيب؟ هكذا يكفي. الله يبارك. واش نزيد خويا؟ الله يبارك فيك. ها تفضل، ها تفضل خويا. la caisse، هاي la caisse من هنا، دوك نجيب لك sachet تاعك. يعطيك الصحة يا محمد. 198,000. ربي يعطيك الصحة. حتى 2000 ونا 2000 نفطروا بها الصايمين. هذه المبادرة تاع جمعية ناس الخير مع شركة ناصر فيوند بايديروا مركز إفطار في رمضان يفطروا بهم الصايمين.